يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله راح تكون دونات محشي. وصفة الدونات هاي من أطيب وصفات الدونات اللي اشتغلتها، نتيجتها جدا رائعة وطعمها كمان جدا شهي. وصفة ممتعة، تابعوها معي خطوة بخطوة وتعالي شوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر للعجينة. بالنسبة للعجينة هون رح نحتاج كاستين من الحليب السائل. طبعا عنا هون الحليب لازم يكون دافي. هون رح نحتاج صفار بيضتين، لأنها عجينة حلويات حطيت معها معلقة صغيرة من الفانيلا البودرة. رح نحتاج كمان معلقتين كبار من الخميرة. عندي هون معلقة الخميرة لازم تكون ممسوحة. عجينة الدونات هي عجينة حلوة، فعشان هيك حطيت 4 ملاعق كبار من السكر. بحركهم كثير منيح، بتركهم من 5 دقائق ل10 دقائق حتى تفور الخميرة. لازم نتأكد عنا إنه الخميرة فارت قبل ما ننزل الطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج 5 كاسات من الطحين. حجم الكاس اللي أنا استخدمته بالوصفة هو 300 مل. رح نحتاج كمان هون معلقة كبيرة من البيكنج باودر. رح أورجيكم نوعية البيكنج باودر اللي أنا استخدمته، هو خاص للمخبوزات. أكيد ممكن تستخدموا أي براند أنتو بدكم إياه، بس صراحة كثير فرق عن البيكنج باودر اللي أنا بستخدمه للكيك. آخر إشي هون حطيت نص معلقة صغيرة من الملح. نستمر في العجن حتى تتشكل معي عجينة متماسكة. هيك عندي العجينة تمام، بفردها. وآخر إشي هون راح أحط 100 جرام من الزبدة، تساوي عندي نص كاس. الزبدة عندي هون لازم تكون شوي طرية. طبعا لما نيجي نحط الزبدة آخر إشي بتعطينا نتيجة جدا رائعة، يعني هي اللي بتعطي العجينة إنها تصير معكم مثل القطن. هي راح تغلبكم شوي في العجين، بس آخر إشي راح تلم معكم العجينة. في حال إذا متوفر عندكم العجانة أكيد بتسهل عليكم الشغل كثير. هيك عندي العجينة صارت جاهزة. هلا هون بحطها بصحن نظيف، بغطيها، بتركها ترتاح مدة ساعة، ولازم ترتاح أقل شي معكم مدة ساعة. الخطوة اللي بعديه هون رح نحضر للكريمة. بالنسبة للكريمة هون رح نحتاج صفار 4 بيضات. رح نحتاج كمان هون نص معلقة صغيرة من الفانيلا البودرة ونص معلقة صغيرة من الفانيلا السائلة. رح أحط هون 4 ملاعق كبار من السكر. ورح نحتاج كمان هون 3 ملاعق كبار من النشا. بحركهم كثير منيح على البارد حتى تتجانس عندي كل المكونات. راح أحط هون مكون اختياري ممكن تستغنوا عنه، هو ربع معلقة صغيرة من البودرة. طبعا هي ملون طعام حتى تصير عندي لون الكريمة شوي على صفار غامق. ممكن تستغنوا عن هاي الخطوة. هلا هون رح ننزل 500 مل من الحليب السائل. طبعا هون سخنت الحليب في الميكروويف. في حال مش متوفر عندكم الميكروويف ممكن تسخنوا الحليب بطنجرة على الغاز، بعديها تحطوها فوق البيض. بنحط الطنجرة على الغاز، بنستمر في التحريك حتى ما يكون بالخليط أي إشي من التكتلات، وحتى يطلع معكم الخليط ناعم. أول ما يثقل عندي الخليط ويبلش يغلى بوطي الغاز. هون رح أحرك كثير منيح. هيك عندي القوام ممتاز. آخر إشي هون رح أطفي الغاز ورح أحط معلقة صغيرة من الزبدة، بتعطي نكهة كثير طيبة للكريمة. هيك عندي الكريمة جاهزة. بحطها بصحن على جنب. طبعا الأفضل إنه يكون قوامها شوي رخو معكم. هلا هون رح نشوف العجينة هيك بعد ما ريحتها ساعة وربع. ما شاء الله العجينة جدا رائعة. هون بعجنها بطلع الهواء منها. رح أحكي بالنسبة لمقدار العجينة، أكيد ممكن تعملوا نص المقدار. إن شاء الله رح أحط لكم أسفل الفيديو نص المقدار، لأنه هي ما شاء الله بتعمل كمية منيحة. هون رح أقسمها لقسمين، بشكلهم على شكل كرة، بتركهم يرتاحوا مدة 5 دقائق، بعديها ببلش أفرد فيها. وهلا هون رح أبلش أفرد فيها. بالنسبة للفرد هون لازم تكون معكم العجينة شوي سميكة، يعني ما تكون معكم رفيعة كثير وبنفس الوقت ما تكون كمان معكم سميكة كثير.
وراح أقطعها. استخدمت هون القطاعة أكبر مقاس، في حال مش متوفرة ممكن تستخدموا الكاس اللي انتو بدكم إياه حسب الحجم اللي انتو بدكم إياه. بقطع كل العجينة. راح أورجيكم هون السمك، هيك عندي سمكها ممتاز. راح أحكي ملاحظة كثير مهمة هون، أنا بفضل تستخدموا ورق الزبدة. ورق الزبدة كثير بيساعدكم بالشغل. قطعته وحطيت كل قطعة دونات على ورقة من ورق الزبدة. بلم العجينة، بعجينها منيح، بتركها ترتاح، وبعدين هون راح أشتغل بالعجينة الثانية. أكيد هون نفس الخطوات. ما شاء الله زي ما حكيت لكم هاي العجينة بتعمل كمية منيحة، وأكيد ممكن تستخدموا نص المقدار. نص المقدار هو نص كمية المكونات اللي أنا استخدمتها. بإذن الله راح أحط لكم المكونات أسفل الفيديو. آخر عجينة هون أنا استخدمت القطاعة الصغيرة، وبعدين هون راح أتركهم يرتاحوا. راح أتركهم يرتاحوا مدة ساعة. لازم تغطوا العجينة. بأيام الصيف ممكن تتركوها ترتاح ساعة إلا ربع، بس بالشتوية الأفضل تتركوها ساعة. راح أحكي عن الزيت. بالنسبة للزيت راح يكون عنا زيت حامي، بنفس الوقت راح يكون عنا الغاز على الواطي حتى تلحق إنها تستوي معكم. أول ما تبلش تاخد لون تقلبوها، وبعديها بتشيلوها من الزيت. طبعا أعواد الخشب كثير بتساعدكم بالشغل. هيك عندي تمام. أنا هون شلتهم من الزيت وحطيتهم على صينية. الأفضل إنكم تفردوهم على صينية، ما تحطوهم فوق بعض. هون كمان عندي حبات الدونات الصغيرة. بنقلي كل الكمية، بنجهزها، بعديها بنبلش نحشي فيها. أنا هون فردتهم على الشبك. رح أورجيكم من جوا، ما شاء الله مثل القطن، وطعمها جدا شهي. راح أحكي ملاحظة بالنسبة للكريمة. الكريمة الأفضل إنكم تعملوها بعد ما تقطعوا الدونات حتى تظلها معكم طرية ما تجمد. أنا هون جمدت معي شوي، استخدمت المشبك، خفقتها، وبعديها حطيتها بكيس الحلواني. هون رح نغطس الدونات بالسكر. السكر اللي أنا استخدمته هو السكر البودرة. أكيد ممكن تستخدموا السكر الخشن، برجع لكم. طريقة الحشي كثير بسيطة. بنجيب عود من الخشب، بنعمل توسعة. استخدام كيس الحلواني هون كثير بيساعدكم بالشغل. كمان أنا هون حشيتها بالنوتيلا، نفس الخطوات. ما شاء الله هاي الوصفة من أطيب وصفات الدونات اللي اشتغلتها. طبعا عملت فيها قبل هالمرة فيديو الدونات. إن شاء الله راح أحط لكم الرابط أسفل الفيديو. وهيك عنا الفيديو خلص، وهيك عنا الوصفة خلصت. بتمنى كثير إنها عجبتكم، وبتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، ويعطيكم ألف عافية. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.